اليوم غنشوفو الصفحة 165 évaluation et remédiation sécurité routière et code de la route semaine 25 تقويم ودعم السلامة الطرقية وقانون السير الأسبوع 25 الوحدة الخامسة. Les objectifs الأهداف ديال هذا الدرس هو écrire correctement les accents، نعرفو نكتبو les accents بشكل صحيح، و écrire correctement des noms composés au pluriel، الأسماء المركبة في الجمع. orthographe activité d'évaluation أنشطة التقويم. نحاول نجاوب على الأسئلة. Je m'évalue. réécris les phrases en ajoutant les accents. أعيد كتابة هذه الجمل هذو اللي عندنا مع إضافة les accents. قالك la chaussée est réservée aux voitures. الطريق خاصة بالسيارات، يعني الراجلين خصهم يمشيو على الرصيف. الجملة الثانية قالك la policière règle le passage des piétons. الشرطية كتصاوب ممر الراجلين. هنا الجملة الثالثة il faut éviter de prendre des médicaments lorsqu'on conduit. تفاداو، خاصنا نتفاداو ناخدو أدوية ملي كنبغيو نسوقو الطوموبيل، حيت كاينة شي أدوية اللي كتجيب النعاس وتقدر تنعس في الطريق. هنا الجملة الأخيرة قالك لو بير et la mère sont sur la banquette arrière. اللي كتلاحظوا في هاد الجمل هادو كاملين ما درناش فيهم لي زاكسون باش يختبروك انت واش كتعرف دير لي زاكسون ولا ما ديرهمش. دابا نحاول نكتبهم باش ما نضيعش الوقت، باش ما تجيش لا فيديو طويله ونعاودو عاد نديرو لي زاكسون. غنكتبهم حتى انا بلا لي زاكسون، عاد نديرو لي زاكسون. اذا هنا في هاد الجمله فيها نديرو لي زاكسون. لا شوسي فيها نديرو كاينه واحد الاكسون هنا، واش نديرها في الاولى ولا الثانيه؟ الثانيه راه ديال المؤنث، اذا الاكسون هنايا اكسون ايغي. كتسمع لا شوسي يعني قصيره. اي ريزيرفي هانت غي زيرفي بجوج سون لي اكسون ايغو. او فواتور ما كاينش اكسون، اذا كاينه ثلاثه ديال اكسون كاملين ايغو في الجمله الاولى. الجمله الثانيه اسمع لا بوليسيير، اذا اكسون غراف. لا بوليسيير règle accent grave عاود le passage des piétons accent aigu. ما بانتكمش هنا la policière règle le passage des piétons. هنا قالك الجملة الأخرى قالك il faut éviter accent aigu de prendre des médicaments lorsqu'on conduit. Ça fait qu'il y a juge jumla des jumla الأخيرة قالك le père grave et la mère sont sur la banquette arrière في المقعد الخلفي banquette arrière. ندوزو دابا السؤال الثاني قالك مي لي نون كومبوزي، ديرنا الاسماء المركبه في الجمع، ضمنا في الجمع هادو اللي بين قوسين اونتر بارونتيز ديرهم في الجمع، لان كاينه مثلا هنا كاينه لي غارد بو هادو ان فاريابل كتبقى هكاك غارد تبقى نفسها ما كيتزاد لا اس لا في هادي ولا في هادي، بحال ان هادي غاردي لو فيرب غاردي الفيرب ما كيدارلوش. هنا بو بحال كنقولوا لي غارد دو بو ديال الغيس، دوك اللي باش ما كيرش الغيس كيكونوا في بيسكليتات وكيكونوا في الطوموبيلات سون بلاسي او دوسي دي رو، كيتحطوا فوق الروايد افان ديفيتي باش يمنعوا داكشي علاش كنحطوه باش يمنعوا لي بروجيكسيون دو بو، باش يمنعوا التناثر ديال الغيس. ندوزو للجمله الاخرى لا فراز بي، شوف واش كتقول لي رون بوين كيتاكورداو بجوج، لان هذا ادجيكتيف رون وهذا بوين نون، اذا بجوج غندير لهم اس. لي رون هضرنا على هادشي في الدرس، دابا كنديرو تطبيقات نشوفو واش باقي نعقل على داكشي ولا لا. لي رون بوين grouille de voitures à l'heure de pointe. هنا عندنا لا فراز سي قالك
il ne faut pas rouler avec des pare-brise sales. ما خصكش تسوق الطوموبيل وانت عندك الجاج قدامي ديال الطوموبيل بار-بريز كنسميوه موسخ. اذا شنو غنقولوا؟ بار كتكون فعل، بار ما كنديروش لو فيرب باغي، وكندير لانه يمنعوا الريح. باغي بريز هو النسمه هي الريح. اذا باغ ما نديرولهاش وبريز غنديرو لها جمع اسم. لي بار بريز صال. واضحه؟ ندوزو لا فراز دي. قالك لي بار شوك يعني دوك اللي كيكونوا تحت في الطوموبيله، تحت الموتور وتحت وفي اللور الكاروسري، كيكونوا ديال البلاستيك وقاصحين شويه. شنو كيداروا؟ شنو الدور ديالهم؟ سون ديستيني يعني موجهين امورتير، يعني يمتصوا الصدمات لي شوك، يعني الضربات كيمتصوهم هما باش ما تجيش الدقه ديالك في الطوموبيل. هما كي كي كينقصوا من الحده ديال ديك الصدمه. لي بار شوك كنسميوهم بار شوك ثاني بالدارجه. بار شوك هنا لو فيرب باغي ما كيتزادلوش الاس، وشوك كيتزاد لها اس يعني الصدمات، جمع صدمه. بار وهنا شوك كنزيدو لها اس. والتري دونيون ما تنساوش نهائيا. هنا جو كونسوليد مي زاكي. كلاس لي مو سويفون بالنسبه ابخي ايفيتي اتر ريغلي تو تيت مير ديغيير ايتاب. شنو عندنا هنايا؟ عندنا حاط اكسون غراف، اكسون ايغو واكسون سيركونفلكس. كاع اللي فيهم اكسون غراف نديرهم هنا، اللي فيهم اكسون ايغو نديرها هنا، اللي فيهم اكسون سيركونفلكس نديروها هنا. تعرفنا على الفرق بيناتهم. اكسون غراف قلنا خطيره لان هي طويله، اكسون ايغو قلنا مهرسه لانها صغيره، اكسون سيركونفلكس قلنا هي اللي فيها طريبش طربوش. اذا نكتبوهم دابا. اكسون غراف باش نبينوها لكم نديرو هكا، اكسون ايغو هي هكا، و اكسون سيركونفلكس هي هاد الطربوش. نسهلو عليكم شويه الخدمه. اكسون غراف نقولو ابخي، موراها مير، موراها derrière. Accent aigu, شنو نقولو؟ éviter. موراها régler. éviter, régler. étape. étape. Accent circonflexe فيها accent circonflexe فيها طو وفيها تيت. تيت و طو. واضح؟ حنا صنفناهم دابا وكلاسيناهم. ندوزو للتمرين 4. قالك entoure لو نون écrit correctement. غندورو على الاسم لو نون كومبوزي بطبيعة الحال او بلوريال اللي مكتوب كوريكتومون، مكتوب بشكل صحيح فياش في الجمع. باغ شوك يلاه شفناها، هادي هي اللي صحيحة. هنا باغي ما كديرلاش اس، وشوك كيدير لها اس. هنا نون، هذا فيرب ما كيديرلوش. ابوي تيت. ابوي لي زابوي هما دوك المساند ديال الراس. كنقولو مساند الراس، ما نقولش مساند الرؤوس. ابوي تيت، ابوي بحال نقولو ابوي دو تيت، الحاجه اللي فيها دو ضمنيه ما نديروهاش. هنا اسوي كلاس ولا هاد اسوي كلاس، شنو اللي صالح لنا؟ شنو اللي صالح لنا هو هاد اسوي كلاس. لو فيرب اسويي. هنا غارد فو، هادوك اللي كيكونوا الشبكات اللي كيكونوا في القناطر وداك الشيء. غارد فو هي هادي. ان فيرب هذا ما نديروش فيه اس، وهذا فو جمع ديال الحماق. بورت باجاج، بورت باجاج هذه اللي صحيحه. بورتي فيرب ما نديرولوش، باجاج نون كنديرولو اس بطبيعة الحال. واضح؟
وهنا غري دوتو ايفالياسيون كالعادة نعلمو كلشي وي وي وي. هاد الحالة هادي هي الصفحة 165 منها.